ممكن تختلف وياي هنا بهذا الحكي وتقول لي لا، ال KD هو اللي يقيم اللاعب وانا اقيس الاحتراف مال اللاعب المقابلي عن طريق ال KD. شوف ضلعي، انا هنا بلعت اول مرة، حلو، هنا رجعت مرة ثانية وهم بلعوني. هاي ايش قد صارن؟ مرتين اني بالع بنفس ال game، وهنا هم رجعت وهم بلعوني مرة ثالثة. ايش قد صارن؟ صارن ثلاث مرات بالع. هنا راح يرجعني صاحبي من ال recall مرة رابعة. ايش قد صارن؟ صار اربع مرات اني ارجع لل game. حلو الحكي. هنا اذا بلعت مرة خامسة، يلا اللعبة راح تعتبرني اني بالع اول مرة بال game، وراح تحسب لي بالع مرة واحدة وراح تحسب لي game واحد. هنا شلون راح يصير؟ راح يصير تقسيم ال KD على هذا الاساس. بينما اذا تريد تجيها للواقع، انه لازم هنا اللعبة تقسم قبل ما اطلع من ال game، تقسم لي 4 تقسيم 4 راح تصير واحد، وعلى هذا المبدأ تحسب لي ال KD واحد خارج اللعبة. زين، انا هنا ابلع خمس مرات، يلا اللعبة تحسب لي اياها انه انا بالع مرة واحدة وتقسم ال KD على هذا الاساس. شلون تعتبر لي ال KD صحيح وواحد عنده سبعة ثمان كلات ب game واحد، وهو جايب ذن السبعة ثمان كلات عن طريق ثلاث مرات او اربعة يبلع؟ زين، اذا تريد تجيها على باقي الالعاب، او خلينا نقول على بوبجي القديمه من كانت تبلع مره واحده، اي اقول لك ممكن تقيم اللاعب واحترافه عن طريق ال KD. بس حاليا ما تقدر تقيم اللاعب عن طريق ال KD، لان يا اخي دا يبلع اكثر من مره بال game، ولا يطلع من ال game يلا تحسب الهيا اللعبه انه بالع اول مره.